السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وآلك وسلم تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آله وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آله وصحابه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آله وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آله وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آله وصحابك يا حبيب الله.